جربت أنا في الدنيا تجاريب شياب، وعرفت عدواني وميزات الأصحاب، وعرفت طبع الناس مخطي وصايب، وماني مخبل تخدعه ضحكة الناب. جنبتنا العالم وبعض القرايب، البعض منهم قربهم عقرب وداب، لو كان تعطيهم عيونك وهايب ما ينفعونك جيدهم عند الأجناب. ناس يعادونك بلي أسباب، حط الحواجز دونهم واغلق الباب، واللي تكبر عنك شد الركايب، جنب طريقه واحكره كأنه ذباب. بعض البشر قلبه من الحقد عايب، لا فيه طب وقلبه أسود من غراب، عنده نجاحك من كبار المصايب، وإذا سمع مدحك من الغيظ ينصاب. لولا الحياة سالت دموعه سكايب، مسكين من نار الحسد ماكل تراب، اللي يذمك كل ما صرت غايب، وان جيت قدم لك تراحيب وعجاب، كبه ترى مثله مع الناس خايب. عادة أبو وجهين يكذب ويغتاب، لو تغرقه بالطيب ما هو بطايب، لا تنخدع في مثله شرواه لو طاب، وتبقى الحقيقة يا زمان العجايب، الروس روس ولو يغارون الأذناب. وسلامة سلمكم.